السلام عليكم، كي دايرين؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اموركم بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. المتتبعين ديالي ديال اليوتيوب، سمحوا لي بزاف، غيبت بزاف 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 تاع الوقت، ما عرفتش عامين هذه اللي ما حطيت ما والو. عاد بدات النفسية ديالتي ترجع شوية بشوية. مني طاحت لي القناة وطاحوا لي السوايع وطاحت لي المشاهدة وزعما تدمرت واحد الدمار ما كاينش. ودابا انا حطيت الفيديو تاني من جديد وبغيتكم تتفاعلوا معايا كما كنتو في الاول وتعاونوني وديروا لي partage و like و j'aime وشي commentaire زوين من الاخلاق ديالكم ومن الحب اللي كنتو تبغيوني ومن التشجيع اللي كنتو تشجعوني. دازت عليا ظروف قاصحة بزاف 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 بزاف، ما كان ما نعاود لكم. وتنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم تاني مرة اخرى تاني. هاد ان شاء الله هاد المرة تنكون خفيفة على قلوبكم بزاف، وتنتمنى نتشجع ونتعاونوا داكشي وتعاونوا معايا بال partage، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. وهادشي اللي طالبه منكم اخوتي المغاربة، بغيت انا باش نعاون راسي ونعاون نسري كروسه هي الاولى بعدا، خاصني كروسه. هذا هو الهدف ديالي اللي بغيت، ما بغيت حتى حاجة، بغيت عا كروسه. عاونتوني هي هذيك، تعاونتوا معايا زعما دخل عندي شي محسن وداكشي يشريها ليا. ما لقيت شي محسن ولا شي حاجة بحال العسل والسمن، عاد نديرو ليا ال partage طلع ليا القناة ديالي ونخدم. هادشي اللي كاين. ما كرهت شي واحد يدخل يشري ليا شي كروسه. هذا هو الهدف ديالي اللي زعما بغيت من الاول. انا درت القناة على سبيل كروسه والمصروف ديالي هكا وصافي. وسمحوا لي على الاضاءة لا ما كانتش، راه تنصور عا في البيت ديالي، كاين برا الصداع وداك الشيء تاع الحديد وداك الشيء ديال الطريق زاد حدانا. هذا هو الهدف علاش سميتو. وراه كيما عرفتوني انا راه ديما كاين الجديد، ديما كاينه الخدمة. واني الخدمة هاد الخدمة وهاد الفيديوهات اللي كندير ما كيطلعوش في المشاهدة، ما كيطلعوش في سميتو داكشي اللي بغاو الناس. ما كاينش عندي انا الناس اللي بغاو سميتو. طلعوا القناة لهاد الناس اللي محتاجه، الناس اللي عندها ظروفها خايبة بزاف. ماشي واحد تشوفوا فيه تيدير شي حوايج اللي هما خارجين الطريق وتزيدوهم ب like والمشاهدة. عاونوا هاد الناس المعاقين كاع. انا كندوي كاع اللي عنده في الحالة ديالي، كاع اللي في الحالة ديالي عاونوه الناس، يوقفوا معاه، يشجعوه. الا ما سميتو هذيك like وديك اشتراك وهذيك abonner، راه ما تتخلصي عليه حتى حاجة، راه تتحطي صبعك وصافي، تتفرجي. لا هما دير like وواحد القليب وواحد ال commentaire زوين باش تشجعوه وتعاونوه. حنا ما بغينا نديرو حتى حاجة، حنا ما هادشي اللي كاين هو هذا. راه تلفت ليا الهضرة شحال هذا ما هضرت معكم، ما درت كاميرا شحال هذا، راه تلفت ليا الهضرة. ودروك بغيت نشارك معكم شوية تاع الخدمة ديالتي. انا تنخدم في شي طقاشه وبغيت نشارككم معكم. راكم عرفتوا هذا الوقت تاع البرد انا ديما تيكون عندي الجديد ديال الخدمة. هادشي اللي كاين، ديما الجديد ديال الخدمة. تقايشرات ها هما، بلاتي نوريكم شي تقاشر اخرين خدمتهم ما شفتهمش. نتوما كما تشوفوا عندي كروسه عادية. انا درت هاد القاصر هادو بحال les bottes، ها القدم ديالهم هو هذا اللي هنا لتحت، وها الوجه ديالهم هو هذا. ما حيت تضروني رجليا وتضروني سيكاني وداك الشيء، درتهم كبار. درتهم كبارات، طلعوا لي شوية الفوق. ها القدم هو هذا، هو هاد الحاشية هذه باش يجي القدم. وهادو السيور كما شفتوا، ديروا لي ال partage وشجعوني، كتبوا لي شي commentaire زوين بحالكم، الله يجازيكم بخير. هذا فضلا ماشي امرا، فضلا منكم باش الواحد يدير اخرين بالخضر. دوك نشاركهم معاكم شي نهار، درتهم مع في تيك توك، هادو ما لحتهمش في سميتو. جاو زوين تبارك الله، جاو غزالين، جاو رطبين وسخانين يدفيو. وهادو تاهما تنخدم فيهم، تاهما راكم عارفين اني ديما عندي الجديد، ديما تندخل سميتو. وان شاء الله غادي نخدم معكم عراش اخرين تا ولا كيك، ونخدم طاح ليا القتيب الله. وتنشكركم بزاف جزيل الشكر، تنشكركم بزاف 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 كاع اللي كان متبعني وباقي تيسول فيا، وتنشكركم بزاف بزاف. اللي يقدر يعاونني يكتب لي commentaire ونتواصل معاه في الواتساب وديك الساعة يعاونني. ما كاينش يكتب لي كاع commentaire زوين، الا كان شي حد يقدر يعاونني. وشكرا لكم بزاف، تلفت ليا الهضرة. شكرا لكم بزاف المتتبعين ديالي، شكرا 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 بزاف، والله الا كنشكركم بزاف.